موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League صعود للقمه. صراحة اللعبة في هذه الحلقة يعني افضل من الحلقات اللي راحت، فان شاء الله المقطع يعجبكم. طلب بسيط، زر ال like اذا عجبكم المقطع، اشترك بالقناة كنت مشترك، لان اغلب اللي يشوفون المقاطع ما اشتركوا، اغلبهم يجون من برا القناة يكتبون بيسلم ولا شيء ويكتبون Rocket League ما يشتركون، فارجوكم اشتركوا في القناة. ما بقانا شيء على 750 الف مشترك، وبعدها نروح للمليون ان شاء الله. اي احد يبغى يشتري اغراض Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، كود الخصم VSL راح يخصم لكم من المشتريات، وزائدا عندهم ال credit ارخص من Rocket League نفسها. فاذا تبغى تشتري credit تاكد ان ال trade مفتوح عندك، يعني لازم انك تشتري اي شيء من ال item shop قبل عشان ينفك عندك trade. يعطيكم العافية وخليكم المقطع. Nice. Yes اخيرا. روح يا close، تكفى. اوف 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 يا ساتر، شلون بلك هذا؟ القوم يقطع ام الجرة يا ساتر. صح اني اخذت فيها وقت انسحب. يا GG، يلا GG. Okay يا رجال طه، كانوا قايلين انه فايزين. Okay انا بعرف شلون دخل game افك شلون. Okay مشكلة لو رحت نفس الشيء. Okay تحرك، حلو، لا السلامة. ان شاء الله نقدر نقلب عاد. خلص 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 تكفى خلص. القهر. Nice. ثاني زرت هدف خوينا بس ابغى اضمن. Okay انا ما ادري قاعد يصير صراحة، والله العظيم ما ادري قاعد يصير. يعني شلونك؟ شو يا ال block يا بيب، لا block جامد. الله يا block خرافي يا ساتر. يو يا block، يو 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 الهدف. والله nice. كيف سبحان الله انقلبت الاحوال game. قبل شوي ما يروح الكورة ولا يسوي شيء. والله العظيم بدع صراحة، بدع والله بدع. تكفى همزه. يا عيني والله nice shot، تنتظر يسوي شيء. Nice shot. يوه يوه يا ساتر والله great pass، والله great pass. شوف الحطه يس. لا لا في تقدم شباب، يعني قطعت كم يوم بس في تقدم. هذا انا؟ انا ما ادري صراحة هذا انا ولا لا. من متى شفت زي كذا انا؟ لا خلني اطير اجرب. قهرني والله. في التقاطات يعني هذه جدا سهلة، بس شوف ال timing يعني. العب. Nice shot والله، nice shot. يعني يا خوي نبغى نسوي لهم forfeit، لانه في واحد منهم اتوقع انه لعيب، اتوقع ابو سيارة خضراء، اتوقع ان ابو سيارة خضراء لعيب، ما ادري ليش. غلط غلط مرة اني قاعد كذا، خوي لاصق فيني يعني المفروض انه يبعد يعني. اتوقع انا ولا ياه والله قايل لكم سيارة خضراء يلعب، وخوينا ما ادري قاعد تسوي فوق جدار. يا اخي خلاص طق الكورة يا اخي. خلاص دمه. يا ليل. Great pass. اللي ضدنا واحد لعيب وواحد غثيث كذا يتصدم بثر. والله يعين. عيني روح تكفى. لا حرام عليك، ما ادري ليش وقف، ما معبوس ولا شيء. Okay. تكفى يا خوي، تكفى والله انه سهلة، والله انه سهلة. حاولت اني اضغط عليه، ما ابغى يشوت الكورة ذي. الحمد لله الحمد لله. وقفت كذا بدون اي سبب، مع ان الشوطه جت وخلصت، وادري انها عارضه، وادري انه مو بادئ، بس كذا. تكفى. Nice shot. انا وخرت على المرمى، ادري انه مو بطاقة، بس كذا زي اللي ابغى اضمن. خلاص لازم اسوي ذي الحركة في ال comp. مستحيل انه فوز فوز عادي كذا، لازم اسوي ذي الحركات. نظام عبادي. تكفى shoot. شت لمي يا اخي. تكفى حرام عليك. ساتر يا عيني. تكفى مزعمه يا اخي، شت عندي يا اخي. تكفى يا ساتر يا ساتر. لا ايوه بس. GG يا شيخ، GG ال game. والله game رهيب. الحين رجعنا نفس نقاطنا قبل شوي. كور ان شاء الله. عارضه تكفى. Okay shoot. وش الشوته؟ Great والله، great pass يا شيخ، والله لعبها صح. صدم واحد، افضل مرمى. هذا فاهم اني بصدم. Nice shot. فاهم اني بصدم، وقف وخلى خويي يطق الكورة. شوف كيف الذكاء. شوف هنا، ما خليته يخش على الكورة. Nice والله يا خوي، والله خوي كراني في ال game صراحة، ما قصر. اول مرة العب مع واحد ذكي زي كذا، دائما ما تلقى ذكاء زي كذا. Nice. كنت انتظر الثاني يجي عشان كذا استضبطت. GG well played. يا رب يا كريم انه جاني rank يا رب. والله diamond 2، diamond 3 division 2. شوف هل نقدر نفوز الحين؟ Okay nice shot. يا ساتر يا الطقة، والله يا ساتر يا الطقة. جولك. Nice shot يا شيخ، اقسم بالله nice. يا ساتر يا الطقة، جت طقتين في طقة واحدة، ما ادري شلون. Great pass يا شيخ. يا رب يا كريم، يا رب يا كريم. Diamond 3 division 3. لا والله اتوقع ال game الجاي هذا لو فزنا diamond 3 division 3. Nice shot والله nice. انا على بالي خوينا اللي انفجر، بس الحمد لله انه مو هو، الحمد لله. جولك تكفى. اوه والله على بالي انه قريبه مرة منه، بس صارت في الزاوية. والله حطه في الزاوية مرة يا ساتر. جولك. Nice shot يا شيخ. GG well played. اقسم بالله game رهيب، هذا ال game الرهيب. اصدمه ان ال shot بيض مرة، بس okay. Yes طب بليس الهدف. Okay nice shot. اوف وال game. GG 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 well played. اقسم بالله قلبناها في اخر لحظه. يا ساتر يا ساتر، ال game diamond 3 division 3.